السلام الله عليكم الخوت، هانيا بخير، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. هذا الفيديو هذا مصور فيه les articles اللي عندي في المحل كاملين، وهاد les articles كاملين موديلات جداد. اصلا هذا المحل يلاه تحل، وهاد القناة حتى هي يلاه تحلات دابا بكام حتى شهر باش تحلات هاد القناة هادي، وهذا اول فيديو ليها. هاد الفيديو هذا غادي يكون spécial، علاش؟ حيت جمعت les articles كاملين اللي عندي في الحانوت وصورتهم في فيديو طويل باش تشوفوا les modèles وتشوفوا الستيلات اللي عندي في المحل وكيفاش تنخدم وباش تنخدم. راه تقريبا كاع les modèles اللي عندي دابا في الفيديو كاملين موديلات جداد، وكل شيء مليوح في الانستغرام، وكاين اللي مصور به، كاين اللي كيتصوروا بهم المشاهير. المهم على حسب نتوما راه غادي تشوفوا les modèles، واللي عجباتو شي حاجة يصيفط ليا في الكومونتيرات، مرحبا به، نصيفط ليه localisation ويجي يتقدى، مرحبا به. حتى الاثمنه راه اثمنه مناسبة لاي واحد، مرحبا به. المهم انا عندي ال client يمشي ناشط، هذا هو المهم. المهم هذه هي الدخلة ديال المحل، هانتوما غادي تشوفوا les modèles كاملين اللي عندي في المحل. راه الصيكان كاينين، الصيكان ديال الدراري، les marques، ها الكوتشي، لوي فيطون، بيربيري، فاندي، لاكوست. المهم les marques معروفين. والكاسكيطات حتى هما عندي فيهم الموديلات حتى هما، برادا، غوتشي، لوي فيطون، بيربيري، دوتشي غابانا، les modèles كاملين تقريبا. المهم الماركات اللي مشهورين راه عندي les modèles جداد ديال الكاسكيطات ديالهم. والتيشورتات حتى هما راه لوي فيطون، ها هما كاينين دابا هادو راه لوي فيطون، كاين الكوتشي، الشورتات حتى هما كاينين تقاطع. المهم داكشي شبابي ديال الدراري les jeunes، مرحبا باي واحد جا تقدى، مرحبا به. هادو هما les modèles كاملين. هادي كاسكيطه برادا، هادي تيشورت لوي فيطون، هادي الفاندي، هاديك البيضة دولتشي غابانا، الصيكان كاين لوي فيطون، برادا وبيربيري، وكاسكيطه غوتشي ديك الليمونيه والزرقاء دولتشي غابانا. هادي دولتشي غابانا التيشورت، هاديك التيشورت اللي فيها الكحل وفيها ال rose bébé، هاديك ديسكوارد، هاديك الديسكوارد، هاديك شورت مونكلير الصفر هو الزرق والبيض دولتشي غابانا، والكحل تا هو دولتشي غابانا الاخر يلاه بان. هادي كاسكيطه بيربيري ليمونيه، هذا راه تيشورت راه معروفة نايك، وكاين عاوتاني بوسطون تا هو الحمر، وهاد البيضة هادي لوي فيطون collection جديدة هي والكحله. البرادا كالمعتاد في هاد ال sac، هذا sac برادا راه معروف، qualité مزيانه، وكاسكيطه لوي فيطون. هادي كاسكيطه غوتشي راه معروف ال design ديالها. ها الكروكس اللي خاصو الكروكس qualité مزيانه médical، مرحبا به. هادي تيشورت لوي فيطون غوتشي الجديد، هذا هو ال sac الغوتشي الجديد الاخر هو هذا. هادو سراول ديال التوني سيكستيل، تقريبا les modèles كلهم جداد وكلشي باقي مسيري و les tailles كلشي كاين، مرحبا باي واحد. les modèles اي حاجة كاينه اخوتي، حتى livraison راه نديروها لاي واحد اللي بغى شي حاجة وكيسكن بعيد، مرحبا به. انا عندي المحل في الرباط، خاصها شي حاجة اي واحد خاصو شي حاجة مرحبا به، نصيفط ليه localisation ويجي حتى للمحل. هادو التشينات عاوتاني، التشينات كاين دولتشي غابانا، كاين ديسكوارد، كاين الاميري، كاين البرادا، كاين البالمان، كاينين جميع الانواع ديال الموديلات، تقاطع، منقط مرشوش بالصباغه، اي حاجة خاصاكم كاينه، simple، دروه، slim، ولكن كلشي موديل جديد. انا ما عنديش موديلات قدام، دروه قديم ولا دروه، ولكن موديل جديد كيكون طوله قصير، فهمتيني. المهم تيجي في la taille هو هذاك، ما تمشي لا عند خياط ما تنقص ما والو. البيريات تا هما هذوك راه الخضرة simple، كاسكيطاش هادو. هادي راه ensemble غوتشي حتى هي راه ناضيه في اللبسه ديالها. هذا شورت مشارجي، هذا تا هو تيكون ناضي في اللبسه ديالو، اي حاجة لبستيها معاه تتجي مزيانه. وكلشي مسيري، كلشي les tailles، فهمتوني اخوتي؟ اي حاجة بغيتوها راه كاينه ال taille ديالكم. هذه الاميري الجديده، اللي بغى شي حاجة simple. هذا كيقولوا ليه ليموني ملكي، ماشي هذاك الليموني المعربن. وانتم اخوتي هادي راه ديسكوارد، هذيك البيضة ديال ديك الكحله اللي بانت لكم في الاول. هادو اللي بغى شي حاجة كم ولا شي حاجة ديال demi-saison، كاين اللي كيبغي ياخذ لكم، كاين اللي عايش في برا، كاين اللي راكم عارفين اخوتي كياخذوا لكم، ولكن qualité مزيانه. كاينين les marques البيربيري، كاين طومي، كاين الغوتشي، كاين ديسكوارد، كاين ديور، كاينين les modèles كاملين. هذيك القميجه البيضاء راه بالانسياغا. اما les modèles كلشي كاين. ومرحبا بكم الاخوان، راه المحل محلكم، اي حاجة خاصكم محل محلكم، مرحبا باي واحد جا. ونتمنى نكون خفيف عليكم، وما تنساوش اخوتي ديروا j'aime و abonner، فهمتوني، باش يبقى يوصلكم الجديد. اي حاجة صورتها في الجديد توصلكم. انا راه دابا راه نقلوح الفيديوهات يوميا، اي حاجة خاصة شي لعيبة شي حاجة راكم عارفين، ديروا j'aime و abonner باش يبقى يوصلكم فيديوهات. واللي خاصة شي حاجة راه يصيفط لي في كومونتيرات ولا شي حاجة، المهم صيفط لي في commentaire، نصيفط له localisation. الناس ديال سلا والرباط نصيفط ليه localisation. اللي كيسكن بعيد وناوي يجي للرباط ولا بغاني نليفري ليه البلاد ديالو، مرحبا بيه، هاني نليفري ليه ب l'emballage ديالو، فهمتيني. بحال دابا خدا مثلا لوي فيطون ولا غوتشي ولا برادا، المهم اي حاجة خداها ماركة ندير ليه كارطونه لوي فيطون، وراكم عارفين بحال شرا من لوي فيطون، كارطونه لوي فيطون، sachet لوي فيطون، كلشي لوي فيطون، توصلوا بحال شرا من لوي فيطون. هذا هو المحل الاخوان، وراه تحل دابا يلاه عنده.